السلام عليكم. غنكملوا في بارتي ديال ديفلوبمون ليميتي. هاد المره غنشوفوا كومون كالكولي ديفلوبمون ليميتي او فوازيناج دو لانفيني. الوغ شنو كنا كنعرفوا قبل؟ كنا كنعرفوا نحسبوا ديفلوبمون ليميتي في واحد اكس زيرو اللي هو نومبر ريال. الوغ فاش كيعطيونا لانفيني باش نرجعوا حنايا ونخدموا فقط داكشي اللي كنعرفوا، كنردوا هذاك لانفيني كنردوا عدد. دونك كيفاش كنردوا لانفيني عدد؟ الوغ الحل هو اننا نديرو شونجمون دو فاريابل. الوغ فاش يقول لنا نحسبوا ديفلوبمون ليميتي في لانفيني على اوردر ان ديال اون فونكسيون، الوغ هنا لانفيني باش يكون اكس غادي للانفيني كناخذوا واحد العدد اخر، والعدد اللي يعني ديما كنخدموا به هو 1 سور اكس. علاش؟ لان عدد على لانفيني شنو هو زيرو. دونك في بلاصه ما كيبقاش عندنا هذه كتولي لنا لانفيني كتولي عندنا زيرو. وكاين دي زاسوس في هاد لي كالكول هادو غادي يبانوا لينا في لي زيكزامبل. Alors l'exemple, calculer le développement limité plus l'infini à l'ordre 4 ديال هاد الفونكسيون f de x. شنو هي f de x؟ هي x au carré moins 2 على x au carré plus 2. Donc la première chose هو le changement de variable. Alors كانت عندنا x tend vers l'infini، donc غناخذ 1 sur t اللي غادي يمشي ليا ل 0. donc x غتولي ليا x هي 1 sur t. داكوغ. اي غادي نحاولوا نبدلو هنا. دونك f de غتولي عندي f de t، يعني هاد المره ماشي f de x. شنو غتولي عندي؟ x au carré، دونك هي 1 sur t au carré moins 2 x au carré 1 sur t au carré plus x هي 1 sur t، donc 2 sur t. d'accord. نوحد المقام تولي عندي هنا t au carré، مقام واحد لتحت t au carré، دونك تولي عندي هنايا 1 moins 2 t au carré، وتحت تولي عندي 1 plus 2 t. دونك غيمشي لي هاد المقام مع هاد المقام. اذا f de t جديده اللي غادي نخدم بها هي 1 moins 2 t au carré على 1 plus 2 t. الوغ دابا غادي نحسبوا هاد ديفلوبمون ليميتي. كيفاش كتكتب هاد f de t؟ غناخذوا هاد المقام اللي هو 1 moins 2 t مضروب في 1 sur 1 plus 2 t. الوغ كي دايره هاد لابارتي هادي اصلا ديفلوبي، يعني هادي ديجا مديول لا ديفلوبمون ليميتي ما كاينلاش نخدموا بها. دونك غنخدموا بهاد لابارتي هادي هي 1 sur 1 plus 2. عندنا فونكسيون على هاد الشكل هذا. شنو هو الديفلوبمون ليميتي ديالها؟ كيعطينا 1 moins u plus u au carré moins u à la puissance 3 plus u à la puissance 4 يعني كنبقاو غادي moins plus اي هادوك البويسونس كيبقى يتزاد. دونك هاد الفونكسيون هادي ها هو الديفلوبمون ليميتي ديالها. وهاد الفونكسيون كتكتب بحال هادي. دونك 1 sur 2 t. شنو هو u عندنا في هاد الحاله هادي؟ u هو 2 t. دونك غادي نحاول نعوض. اذا شنو هو الديفلوبمون؟ كتساوي ليا 1 moins u flou هي moins 2 t plus 2t au carré il y a 4t au carré moins il y a 2t à la puissance 3. 2 à la puissance 3 c'est 8 t à la puissance 3. وشنا هي à la puissance 4 حيت حنا كنخدموا هنايا l'ordre 4. donc il y a 2t à la puissance 4 2 à la puissance 4 c'est 16 t à la puissance 4. donc plus 16 t à la puissance 4. donc plus haut ديال t à la puissance 4. فوالا درت هذه حتى هي الديفلوبمون ليميتي رابيدمون. ودونك شنو بقى لي دابا؟ بقى لي نضرب هذه في هذه moins 2 t au carré مضروبه في هذه. الوغ ديفلوبمون ليميتي ديال دو فونكسيون هو ديفلوبمون ليميتي ديال برومي فونكسيون ضرب في ديفلوبمون ليميتي ديال دوزيام فونكسيون. دونك غادي نعوض هنا 1 moins 2 t plus 4 t au carré moins 8t à la puissance 3 plus 16t à la puissance 4 moins plus 2t à la puissance 4. alors شنو كيعطينا هادشي؟ 1
1 fois 1 c'est 1, 1 fois il y a moins de t, 1 fois donc plus 4t à la puissance 2, 1 مضروبة في هذه moins 8 t à la puissance 3 plus 16 t à la puissance 4. ندوز لهذه هي moins 2t au carré, moins 2t au carré fois il y a plus 4t à la puissance 3, moins 2t au carré مضروبة plus t au carré il y a moins 8 t à la puissance 4. Alors moins t au carré مضروبة moins 8 t à la puissance 3 شنو تعطيني هذه؟ هي plus 16 t à la puissance 5. ولكن انا خدامه في لوغدغ 4 يعني ما خصناش نفوتو 4. دونك الا لقيتو عند اي اس فايت 4 ما كنديروش. دونك هنا غادي نحبسو حيت هادو كاملين غتعطيني ا بويسونس 5 هادي ا بويسونس 6 داكور. دونك كنحبسو عند البويسونس اللي حنايا خدامين عنده بلس بلوتو تي لا بويسونس 4. عندي 1 وحده 2 تي moins 2t, t au carré donc moins 2t au carré, pardon, plus 4 moins 2, t à la puissance 3 on dit moins 8 et on dit plus 4, donc c'est moins 4t à la puissance 3, d'accord, t à la puissance 4 plus moins, donc plus 8 t à la puissance 4. Voilà, plus plutôt t à la puissance 4. Alors, شنو هو الديفلوبمون ليميتي الاخراني؟ هو انني نرجع داك الفاريابل اللي انا بغيتو. شنو كانت عندي؟ alors شنو هي تي؟ هي 1 sur x. alors شنو هو الديفلوبمون ليميتي دابا عندي؟ بلس لانفيني لوغدر 4 ديال f de x. دونك في بلاصه t غتولي عندي 1 sur x. دونك 1 moins 2 sur x plus 2 sur x au carré plus moins 4 sur x à la puissance 3 plus 8 à la x à la puissance 4 plus plutôt ديال 1 sur x à la puissance 4. ردوا البال حتى هذه خصكم تبدلوا ليها لو فاريابل ديالها. دونك فوالا ليكزامبل الاول. ندوزو نشوفو اكزامبل اخر. دابا غنحسبو الديفلوبمون ليميتي في بلس لانفيني لوردر 1 ديال هاد الفونكسيون اف دو اكس. شنو هي اف دو اكس؟ هي اكس او كاري مضروبه في الان ديال 1 زائد اكس. الوغ ديما كنديرو اول حاجه شونجمون دو فاريابل. الوغ اون بوز تي تيغال 1 سور اكس. الوغ تي كانت غادا لنا x غادا لنا بلس لانفيني دونك تي غتولي غادا لنا لزيرو. داكوغ. الوغ عندي اف دو اكس هي اكس او كاري مضروبه في هادي. الوغ هادي ما غنديرش لها ديفلوبمون ليميتي اكس او كاري غتبقى اكس او كاري. الوغ هاد لا بارتي هي خصني ندير لها ديفلوبمون ليميتي هي ln ديال 1 زائد 1 على اكس. داكوغ. الوغ ما شنو هي شنو غتبقى عندي هادي اف دو تي. دونك اف دو تي الجديده عندي هي شنو؟ هي 1 سور تي او كاري مضروبه في ln ديال 1 زائد تي. الوغ ندير ديفلوبمون ليميتي لهاد لا بارتي هادي. خصنا نشوفو اش من ديفلوبمون ليميتي اللي غادي نديروه. باش ندير هادي ديفلوبمون ليميتي هاد لا بارتي هادي غندير لها ديفلوبمون ليميتي ماشي على 1 ولكن خصني نرد البال انني عندي على تي او كاري. دونك غتولي عندي هادي خصني ندير لها لوغدر 3 باش الا درت لوغدر 3 على 2 غتمشي عندي وغتبقى عندي اوردر 1. الوغ نتمنى تفهموا حيت x على بيسونس 3 على x على بيسونس 2 دونك كتعطيني x. فوالا دونك ديما هذه كنشوفوها بحال قبيله ما كانش عندي مشكل. الوغ دابا لا دابا عندي 1 سور تي او كاري يعني هذاك الشيء اللي غيكون عندي خص تكون على بيسونس 3 حيت الا درت لا بيسونس 3 على لا بيسونس 2 غتعطيني لا بيسونس 1. هذاك هو الديفلوبمون ليميتي كيحبس على البيسونس 1 حيت الوغ 1. داكوغ. الوغ دابا غادي ندير ديفلوبمون ليميتي ديال هاد ln ديال 1 زائد تي مي الوغ 3. داكوغ. هنا في الزيرو. فوالا لي ديريفي درتهم. دابا بقى لي نعوض عندي زيرو. دونك شنو هو اف ديال زيرو؟ هي غتبقى عندي ln دو 1. شنو هو ln دو 1؟ دونك سي زيرو.
f prime de 0 donc هي شنو هي 0 هنا دونك سي 1 f seconde ديال 0 هي 0 دونك moins 1 دونك سي moins 1 f على الديريفي 3 ديالها ديال 0 هي 2 على 0 دونك سي 2 développement limité هو f de 0 plus f prime de 0 مضروبة في x plus f seconde de 0 مضروبة في x au carré plus f à la puissance 3 ديال يعني 0 مضروبة في x à la puissance 3 وهنا كنديرو على 1 هادي على 2 هادي على 2 فاكتوريال وهادي 3 فاكتوريال هي 6 داكوغ. هذا هو الديفلوبمون. هنا كنا هادو الاف ديال تي هنا فاريابل عندنا هو تي دونك كنجي غنكمل هنا غنجي نعوض دونك كتعطينا 0 الاولى غتمشي اف بريم ديال 0 هي 1 دونك انا عندي تي دونك غتولي عندي تي اف سكوند هي موان 1 دونك كتولي عندي موان تي او كاري على 2 اي بلس اف هي 2 مضروبه في 3 فاكتوريال تحت دونك كتولي عندي بلس 2 تي او على بيسونس 3 على 3 فاكتوريال. شنو 3 فاكتوريال 3 فوا 2 فوا 1 دونك هي 3 فوا 2 دونك كتمشي هي 2 مع 2 داكوغ. دونك شنو يعطيني فينالمون هذه تمشي ليا 2 مع 2 وكتبقى عندي تي 3 على 3. دابا غادي نجي نضرب اف دو تي هي 1 sur t au carré مضروبة في هادشي ديال l اللي هي t moins t au carré على 2 plus t à la puissance 3 على 3. دونك شناهي t sur t au carré دونك كتبقى عندي 1 sur t moins t au carré sur t carré غتمشي دونك 1 sur 2 plus t à la puissance 3 على t au carré هي t على 3 voilà plus tuto ديال t à la puissance 3. دونك دابا شنو هو الديفلوبمون ليميتي دونك شنو بقى لي دابا هو انني t نعوضها t هي 1 sur x دونك غتولي عندي développement limité plus l'infini à l'ordre 1 ديال f de x هي 1 sur t اللي هي x moins 1 sur 2 plus t هي 1 sur x donc 1 sur 3x plus tuto ديال 1 sur x à la puissance 3. Voilà le développement limité. بقى لي نكتب نبدا بهاد moins 2 plus هاد plus x نمشيو enchaînement مزيان et voilà.